قايدة فيها 20% باش قايدة حتى كيحمروا له عينو. اي والله الله يطلع فيا الغديد صاحبي. بقيت كنشوف، قلت واش نقول لك، واش الزباق لك مشيتي ماريوكاج هذاك الشيء ديرو في مخك ولا شي خلل عقلي؟ قال لي كله في قلبي طلقنا هذا الفراجه صاحبي، بارك علينا نعرفوا شكون انت، اش كاين. انا في الدار قلت لهم، قلت قال لي شنو قال لك؟ قلت له ما كيقول لك 20%. المراة ديالي وولادي اللي ما كيفهموش في داك الشيء حنت السكت من الموضوع. قالوا لي شنو؟ السلام عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين بخيرين. واحد السمسار دابا عاد اتصل بيا، سمعوا شنو قال لي. دابا عاد جالس التليفون صونا، الو اهلا، لاباس بخير، الصحة لاباس، عاش من شافك، شكون انت صاحبي؟ كنقول ما على باليش شكون، واحد بالعاد السلامة واحد كذا، ونقول لك عقلك جيت من العمرة واما جيت من الحج خدام بالسلامة. كنقول له في قلبي طلقنا هذا الفراجه صاحبي، بارك علينا نعرفوا شكون انت، اش كاين، شنو كاين. جواد قال لي واحد الدار تاع عندك، انا عندي الشاري. هي واخا مزيان، يلا طلاق شنيك، ايوا واخا مزيان. وهادي قلت له ايوا شنو هي فين هو؟ قال لي ولكن انا خاصكم تعطيوني 20%، يعني الدار ولا تبعت 100 مليون خاصنا نعطيوها 20 مليون. قلت له نعطيوك الملكية ونعطيوك هذا الدار كاملة ونعطيوك الفتح، ومشي يبيع ديك الدار وعاد الفتح ديالها. مول الدار اللي بنى هذا الدار والتماره وما داش ديك 20 مليون، هو قال كخصو 20%، يعني 100 مليون يدي فيها 20 مليون. اسمعوا السماصليه، انا ما تبقاوش تتصلوا بيا، اسمع السماصليه، انا ما تتصلوش بيا، انا حدي الشاري ومول الدار. جاب ربي الشاري وعبيتو عند مول الدار وشرى الدار، عطاني بسم الله، ما عطاني شي الله يجيب له التيسير، وانا بيني مع مول الدار. قال لك خصو 20%، يعني تبعت الدار ب 100 مليون نعطيوها 20، تبعت ب 50 نعطيوها 10، تبعت ب 25 نعطيوها 5 المليون. وبزاف هادشي هذا اللي كيقول دابا. انا كنقول لكم الناس غيدخلهم الشك فيا على حتى انني كنعبي هاد الفضيحة هاد الفلوس. دي عينك خصو 20% صاحبي. هو كيهضر معايا في التليفون هيداك وانا كنبان لي غير خارج يدي من داك التليفون، وبقى طرش وحده تعبي وحده تجيب، شي 20% طرش وحده تعبي وحده تجيب وحده تعبي وحده تجيب، كخصو 20%. ودي عينك. هذيك الساعة عندي صدمة، قلت له شوف اخاي بينك مع الشاري، اما هنا والو. قال لي وشني دابا هو كيبروفارني، وشني نعطيه رقم التليفون ديالك؟ قلت له ما تعطيني رقم، ما تعطيه رقم التليفون ديالي ما تجيبولي. يعني هو اللي قراه الديب، قراه السلوقي. نقول له ايوا عطاه رقم، يقول لي عطاه رقم بينك وبينه. اخاي السماصليه ما تتصلوش بيا، رانا عندكم ما ديو تجيبوا مني. انا كيتصلوا بيا الناس السماصليه، سبحان الله السماصليه بحال غا كنشوف بحال اللي عنده مكتوبة هنايا. اخي غا كيتفاهم معايا شي واحد كخصو يشوف شي دار، غا كنطلع كنشوفو غا من الحركة داك التصفيطه ديالو كنعرفو السمسار صافي كنبرد عليه، ما كنقولوش لا. لا صافي خاصك تشوف يلاه زيد تدخل واخا وشحال قد بحث لك، وتشوفي في الدار هادي ويبدا يطيح لك بالدار ويعيب فيها، يعني باش نزيد لك واحد الثمن. اتشوف والله العظيم عايق بكم، عايق بكم السماصليه، غا كتوقفوا بيا معايا كنعيق بكم والله العظيم نعايق بكم 100%. شني من فوق هاد الفعايل هادو ماشي كاملين السماصيه، كاين السماصيه رجال، ولكن كاين بعض السماصيه فيهم فعايل. غادي وقف معايا في الباب ونقول لك يا سمصل الله يهنيك. قال لك دابا هذاك خصو ما عرفتش كيفاش 20% اخي، 20% 20% عيب الله. واش هاد خينا اللي كيقول 20%؟ واش كتهضر وانت في كامل قواك العقلية ولا غا كنقول امصاب وتجي فيه 20%؟ انا في الدار قلت لهم، قلت له قال لي شنو قال لك؟ قلت له ما كيقول لك خصو 20%. المراة ديالي وولادي اللي ما كيفهموش في داك الشيء حنت السكت من الموضوع. قالوا لي شنو 20%؟ الدار 7 مليون غادي نحسب له 20 مليون. ادي عينك كان انت تا هو بعتي له الدار ديال او شي دار اخرى، بعتي الدار الاخرى ب 100 وهو بعتي له الدار اخرى ب 100. ادي عينك ما اتصلوش بيا، سمعتوا السماصليه، ما اتصلوش بيا، ما غديو مني والو والله العظيم ما غديو مني حتى. شي حاجه. انا كما قلت لكم، جا الشاري نعدى عن المصدر، جاب له ربي التيسير وشراها منه، عطاني بسم الله، ما عطاني شيء انا بيني مع الدار، مع مول الدار. اتصل بيا يقول لي اعطيني 20%. واش كتفهم شنو كتقول؟ هذا واقيلا زيد الفلوس كيطبعوا. نزيد نكمل لكم. فحال واحد السيد عنده واحد الدويره ستيتوا، ياك ستيتوا ديالو فيها 30 متر، 30 متر هنايا في تطوان. اتصل بيا واحد السيد مع بابا، قال لي شوف انا مش نجي غير بوحديتي خايل الله، وتشوف لي شي دويره غابين ننعس، هيدا غابين نعس، نفطر في الزنقة ونتغدى في الزنقه. قال لي غافيش نطيح راسي ونعس، انا كنجي بوحديتي. قلت له واخا. اتصلت بداك السيد مول الدار فيها 30 متر، ما فالشه ما والو، ما عندها طيقان على الزنقه. وشرحت لذاك الخينا، قال لي واخا تكون كما كانت، قال لي غنطيح راسي فيها، قال لي غنمشي نعاس، ندخل في الليل نعاس، نخرج بحالي في الصباح من الزنقه. اتصلت به قلت له واخا، وصيفط له التصاور ديالها وبينت له وتفق. قال لي واخا اخي الدنيا، قال لي غنمشي نعس فيها وصافي، قال لي ما كنبغيش نتقل على العائلة ديالي، خليني في تحس. وشحال مشي كري 15 يوم، ودابا سمعوا معايا مزيان، شحال مشي كري في ديك الدار؟ 15 يوم، من اول 8 حتى 15 8. الدار ما مفرشه ما والو، ما عندها طيقه، ما عندها حتى شي حاجة، وما فيها حتى شي حاجة، حتى الكوزينة ما فيهاش الادوات ديال الكوزينة. المهم فيها واحد المطربه على شي ينعس، ديك المطربه قديمة. اتصلت مولاها قلت له السيد كخصو 15 يوم في الدار هذه 30 متر، ما فيها لا طيقان، كنزيد نقول له ما فيها طيقان ما والو ما حتى شي حاجة. قال لي واش ماشي نقول لك انا على وجهك 15 يوم 750 الف فرانك. بقيت كنشوف، قلت واش نقول لك، واش الزباق لك مشيتي ماريوكاج هذاك الشيء ديرو في مخك ولا شي خلل عقلي؟ قال لي شنو؟ قلت له شنو كتقول انتينا صاحبي، القبار 30 متر انتينا راسي 750. شو ما تنقولها له، شو ما تنقولها له. قلت له هاد الدار هادي دابا انا كنعرف الكرا ديال وداك الشيء، يجي اخر اللي قرطيط ما كيفهم حتى شي حاجة واللي عنده الملايا كيلعب بيهم وما يعطيكش 750 في 15 يوم 1000 ريال في النهار، دي عينك 500 درهم في النهار. وانا نوري له الدار، قلت له شوف الديار ولاية فيلا من كل شيء، من كل شيء، دار من لابادورا حتى الصبان هذا القشوع ولا مع اللخيه ولا مع اش كيقولوا لا جدي بيوت النعاس، الصالون فاقش بالويفي بكل شيء ديالها ونقيه بالسنسو بكل شيء وكل شيء. قلت له يا 500 درهم، 500 درهم ادي عينك على مصيبة كحلة. المهم كاع صاحبي هذا خدام كتشحطونا في عباد الله، حشومه صاحبي. انا هضرتكم على هذا ما نص مصليه، ما اتصلوش بيا اخاي، انا ما اتصلوش بيا، انا عندي الصفحة، عندي القناة ديالي، فيديو كنزلو كيطلعوا فيها الالاف، ما تجيش تطلع لي على الكتفين ديالي، فهمتي؟ انا خدام مع الناس بما يرضي الله. جا الشاري يلا وري لك الدار، زيد بسم الله نوريها لك، يلا مشى عند مول الدار، شحال كيقول فيها؟ قدا وقدا، واش يسول لي؟ يلا نعبيك عنده. مشينا عنده، والله القسم الثمن اللي كيقول مول الدار هو اللي كنقول انا، ماشي بحال بعض منهم. السمسار كيقول 50، مول الدار كيقول 50، والسمسار كيقول 200، وكيمشي عند مول الدار. قال له قلت له انا شتينا قلتيني شحال، قلت له فضيحة هي كتبع ديك الدار، مول الدار كيبيعها ب 50، السمسار كيدي 100 الربح. ادي عينك، ماشي كلشي كاين السماسيه الله عمرها سلعه، انا ما كنهضرش على كلشي، انا قلت لكم السماسيه ما اتصلوش بيا، والله العظيم عايق بكم، حيت كتجيو عندي والله العظيم السمسيله عندكم مكتوبة هنا، انا ما كنبغيش نهضر معكم، كنخليكم هيدا، كنلقي نفسي بحال اللي ما جاي خبار ما حتى شي حاجة. كنوري لكم الحق، النهار اللي تعاود اتصل بيا ما نعاودش ندخلك، واما نبدا فوق بالك في العائلات وغيجي السمسار، انت يا سمسار، لا انت سمسار، يقول لي لا انت سمسار، ما كنوريها لكش، الله يهنيك. انا حدي الشاري ومول الدار، جا الشاري ها مول الدار، تفاهمتوا بسم الله، الشاري عطاني شي حاجة بسم الله، ما عطاني شي بيني مع مول الدار. قال لك خصو 20% اذا تطلق اذا فهمت 20% الطرش اخي حتى كيحمروا له عينو اخ، اي والله الله يطلع فيا الغديد اصاحبي. هادشي اللي كاين، ما اتصلوش بيا يا السماسليه، والسلام عليكم.